اهلا بيكم مره ثانيه ان شاء الله، معلومات جديده وفيديو جديد. وباذن الله هنتكلم النهارده على الانترفيس الخاصه بالفوتوشوب وازاي تتعامل معاها، وايه الخبايا اللي موجوده فيها، وايه الخيارات المتنوعه والمتعدده اللي شركه ادوبي بتحطها لنا في الانترفيس اللي بتساعدنا بشكل كبير جدا في التعامل بكل سهوله ويسر مع الخيارات والادوات اللي موجوده في البرليكو. معايا ان شاء الله هنقول معلومات جديده جدا. نسيت، يا ريت لو سمحتوا قبل ما نكمل الموضوع حاول تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، ولو عجبك الفيديو حاول تعمل لايك، ويلا بينا عشان نشوف المعلومات الجديدة اللي احنا هنحاول ان شاء الله نتكلم عليها. بسم الله، تعالوا مع بعض ان شاء الله النهارده في الفيديو بتاعنا الجديد نتكلم على حاجات موجودة في الفوتوشوب لكن كتير مننا ما بيستخدمهاش ولا بيتعامل مع الامكانيات اللي بيوفرها لنا برنامج الفوتوشوب وشركة ادوبي في واجهة البرنامج. فنشوف كده مع بعض. اذا كنت مبتدئ ولسه اول مرة بتشتغل معانا على الفوتوشوب فانت محتاج تعرف ابسط الاشياء، وهي ازاي اتعامل مع واجهة البرنامج. اول حاجه حابين نعرفها ازاي نفتح البرنامج، فنقدر من خلال الايكون اللي موجود عندنا على الديسكتوب نفتح البرنامج، او كمان لو رحنا على الستارت منيو ودخلنا في البروجرام هنا ودورنا على البرنامج وضغطنا كليك عليه هيفتح معانا البرنامج بواجهته الجديده المعروفه في اخر اصدارات الفوتوشوب. زي ما احنا شايفين في عندي هنا هوم، وفي هنا عندي ليرن ويور وورك لو عندك بعض الاعمال، في عندي اللايت روم فوتوز وكلاود والشيرد ويز يو والديليتد، الحاجات اللي انت دلتها او تخلصت منها. طبعا كل الامكانيات اللي موجوده هنا انا ممكن اتعامل معاها اذا كنت انا مسجل البرنامج على الموقع، ويقدر يساعدني بالدخول على الموقع والتعامل مع الاوبشن اللي موجود هنا. بعيدا عن الجزئيه دي خلينا نتعامل مع واجهه البرنامج الموجوده حاليا وهي الهوم بيج بتاعتنا. انا اقدر من هنا كده اتعرف على بعض الخصائص الخاصة بالبرنامج، واخد بعض الدروس كمان البسيطة اللي ممكن اتعلم منها ازاي اتعامل مع برنامج الفوتوشوب. لو بصينا تحت كده هنلاقي الريسنت، وفي الريسنت دي دايما بيكون موجود اخر المشاريع التصميمية اللي انا اتعاملت معاها او مشاريع معالجة الصور اللي انا اتعاملت معاها من خلال الفوتوشوب. هنسيبنا من كل دوت. طبعا كل الحاجات اللي موجوده هنا ممكن تعمل فلترايزيشن للحاجات اللي موجوده هنا، تعرض حاجات وتخفي حاجات، تستخدم الفلتر بالطريقه اللي انت عايزها. طبعا كمان طريقه عرض الملفات اللي موجوده هنا ممكن تغيرها زي ما احنا شايفين، فاستخدم الاوبشن اللي انت عايزه في الجزئيه الخاصه بالحاجات اللي انت كنت بتفتحها قبل كده او بتشتغل عليها قبل كده. لكن انا بتكلم دلوقتي على مشاهدينا المبتدئين اللي لسه بيتعاملوا اول مره مع برنامج الفوتوشوب، غالبا مش هيكون موجود عندهم الملفات دي موجوده هنا، لانه اكيد ما فتحش اي صوره او اي ملف على البرنامج عشان يقدر يتعامل معاه. طيب الحاجة المهمة جدا عندي لو بصينا تاني فوق كده، هنا هقدر ارفع الكلاود لو كنت متصل بالانترنت، وهنا ممكن اعمل سيرش على شيء معين كنت اشتغلت عليه في الفوتوشوب. لكن خلينا نبص هنا. انا اول حاجة المفروض اني بعملها انا اقدر اعمل اوبن. لو ضغطت على اوبن هنا فيقدر يفتح لي ويندو او نافذه كده، ومن خلال النافذه دي اقدر اتصفح ماي بي سي او الكمبيوتر بتاعي، واقدر اخش على البارتيشنات اللي موجوده عليه واروح على نوع معين من الملفات او ملف معين انا محتاج افتحه. زي مثلا الملف ده، اختار الملف بتاعك ودوس على اوبن، ودي هتكون اول طريقه انت تقدر تفتح بيها ملف على الفوتوشوب. الطريقه الثانيه اللي تقدر بتفتح بيها ملف على الفوتوشوب، لو رحت على فايل من هنا وقلت له اعمل لي اوبن، فبرضه هيديك نفس النافذه اللي ممكن تختار منها انك تفتح ملف على الفوتوشوب. في عندي وسائل اخرى طبعا لو احنا ما عندناش حاجه مفتوحه. طيب لو فتحنا اي صوره من اللي موجودين هنا، فتحت معايا الصوره اهي. لو جيت انا سحبت ده كده، اذا انا خليت الويندو اللي فيها الفايل عايمه كده بحيث اني اشوف مساحه العمل او الورك اريا اللي موجوده عندي هنا. لو ضغطت دبل كليك عليها اقدر برضو افتح اوبن، يعني افتح ملف تاني بنفس الطريقه. خلينا نعمل كانسل. يبقى انا كده قلت لحضرتك طريقه احنا فتحنا بيها اوبن من بره، والطريقه الثانيه لو دخلنا على فايل وعملنا اوبن من هنا. وطبعا لو نلاحظ قدام اوبن في عندي كنترول واو، ولو ضغطت كنترول مع او من على الكيبورد هيبتدي يفتح معايا نفس النافذه اللي ممكن من خلالها اختار ملف وافتحه. يبقى دي كلها طرق عشان اقدر اعمل اوبن. خلينا نرجع تاني على الهوم كده. لو احنا في الهوم زي ما احنا شايفين كده، انا ممكن كمان عندي خيار اخر هو الكرييت نيو. خلي كرييت نيو ده هنتكلم فيه في جزئيه اخرى او في مجال اخر او في فيديو اخر نتكلم عليه بالتفصيل، لكن انا بس حبيت اعرف حضراتكم ان دي اول حاجه خالص عندنا وهي الهوم.
لما نرجع تاني للسهم الموجود هنا نروح على البرنامج بقى من جوه، هرجع تاني اسحب دي وامشي بيها لحد ما يظهر عندي الحدود الزرقاء اللي شايفينها قدامنا دي، واسيب الملف كده. الملف بقى ملء مساحة العمل زي ما احنا شايفين. طيب عايز اعرف ايه الواجهة اللي قدامي وايه اللي موجود فيها. اولا هروح كده عندي على ايدك اليمين، وانت داخل كده هنا على ايدك اليمين هتلاقي دايما موجود صندوق الادوات او التول بوكس، او سميه التول بار او سميه التول بانل، سميه زي ما تسميه. المهم ان هو المكان اللي موجود فيه الادوات بتاعتي الخاصة بالفوتوشوب. هنلاحظ في صندوق الادوات ان عندي سهمين، ممكن اخليه يبقى عبارة عن عمود واحد او اخليه عبارة عن عمودين. هنلاحظ كمان في الادوات ان في بعض الادوات تحتها مثلث صغير جدا، وده معناه ان لو ضغطت عليها ضغط مطول يبقى في تحتها ادوات اخرى موجودة مخفية تحت الاداة دي. في بعض الادوات مفيش فيها السهم، انا عندي مثلا اداة زي دي مفيش فيها المثلث السفلي ده، فادام مفيش المثلث ده معناه ان هي مفيش تحتها اي اداة تانية ممكن اتعامل معاها. طبعا نقدر نخليه على عمود واحد او نخليه على عمودين زي ما احنا شايفين. نرجع تاني بنحاول نظبط الشغل بتاعنا. هجيب ده كده هنا، او انا برجع الواجهة بقدر الامكان للشكل بتاعها من خلال كليك ودراج من عنوان النافذة اللي انا بتعامل معاها او البانل اللي انا بتعامل معاها. يبقى كانت اول حاجة عندنا هي الجزء اللي في اليمين. تاني حاجة لو رحنا فوق خالص كده فعندي هنا الفوتوشوب، ده يعتبر شريط للعنوان، وفي اخره خالص في عندي هنا الايكون الخاصة بالمينيمايز والايكون الخاصة بالماكسمايز والايكون الخاصة بالكلوز. يعني ممكن اعمل مينيمايز او ماكسمايز او كلوز، كبر او صغر او اقفل البرنامج تماما مفيش اي مشكلة. عندك بقى كمان هنا في مجموعة من القوائم، قائمة فايل وإيديت وقائمة ايمج ولاير وتايب وسيلكت وفلتر و3 دي فيو بلجنز ويندو هيلب. كل دي قوائم موجودة عندنا، وكل قائمة من القوائم دي مليئة بالخيارات والأوامر اللي ممكن استخدمها في الفوتوشوب. نرجع تاني شريط العنوان دوت قبل ما نسيبه، ده شريط العنوان وموجود عليه برضو شريط القوائم. طبعا في النسخ قديمة او بدايات الفوتوشوب كان دوت في شريط ودوت في شريط تاني خالص، يعني هنا ده في مكان وده في مكان مختلف. بس طبعا هم عشان يوسعوا لي مساحة العمل الموجودة هنا بدأوا بقدر الامكان يحاولوا يجمعوا الحاجات دي، يختصروا المساحات اللي بتاخدها الشرايط دي ويجمعوها مع بعض في شريط واحد عشان تكون منظمة ومنسقة اكتر ونقدر ان احنا نتعامل معاها بكل اريحية. طبعا هنلاقي تحت جنب الزرار بتاع الهوم في عندي هنا شريط او بانل تانية او بار كده زي ما احنا شايفين، دوت موجود عليه خيارات للأداة اللي انا واقف عليها. هلاحظ ان الشريط ده متغير دايما بتغير الأداة، كل ما نروح نختار او نأكتف أداة هنلاقي الشريط ده بيتغير دايما. ليه؟ الأداة لما بتتغير كل أداة ليها خيارات أو أوبشن مختلف عن الأداة التانية، وبالتالي لما هنقل على أي أداة هيبتدي يتغير عندي الأوبشن زي ما احنا ملاحظين. عرفنا كده ان هنا شريط الكنترول بانل او شريط التحكم بتاعي او شريط الاوبشن بانل، يعني او سميه الاوبشن بار او الكنترول بار، سميه زي ما تسميه زي ما قلنا، هو شريط الكنترول او شريط الخيارات او الاوبشن. كمان عندي هنا في شير لو انت عايز تشير مشروع معين على برضو المنصات المختلفة او على الانترنت. في عندي سيرش وفي عندي هنا الايكون الخاصة بالورك سبيس. هنرجع للايكون دي ولكن خليكم معايا هنا. طبعا زي ما قلنا دي مساحة العمل، فاضل لي فقط الجزء اللي ناحية اليمين، والجزء دوت زي ما احنا شايفين هو متعلق بالبانلز اللي موجودة عندنا او اللوحات. اللوحات دي بيكون فيها كمان خيارات تانية كتير بتساعدني وانا شغال داخل المشاريع جوه الفوتوشوب. البانلز دي ممكن طبعا نحرك فيها، ننقل منها حاجة، نجمع منها بعض البانلز زي ما احنا شايفين. ممكن ناخد دول ونحطهم مثلا كده مع دول، يبقى انا ممكن ارتب البانلز دي بالطريقة اللي انا حاببها. طبعا في سهم فوق ممكن نقلل شوية مساحة العرض بتاعتهم او نقفلهم شوية. طبعا ممكن كمان اقلل المساحة كده. كل ما بوسع المساحة بالنسبة لي اللي موجودة الخاصة بمساحة العمل كل ما بيكون افضل في التعامل مع البرنامج. نقدر نتعامل معاهم بالشكل اللي احنا حابينه زي ما انتم شايفين كده معايا بكل سهولة ويسر، مفيش اي مشكلة مع الفوتوشوب. طيب كمان احنا ممكن زي ما احنا شايفين كده نغير بعضهم بان احنا مثلا نقفل بانل انا مش بستعملها دلوقتي، يبقى انا اقدر اتعامل مع البانل اللي موجوده هنا زي ما احنا شايفين كده بالطريقه السهله اللي احنا شايفينها دي. مجرد كليك ودراج، حرك البانل حطها في اي مكان زي ما انت عايز، جمعهم مع بعض، فرقهم من بعض، اقفل افتح زي ما انت عايز تعامل معاهم. لكن خد بالك لو كان في اي بانل هنا مش موجوده وانت مش لاقي مكانها، دايما اعرف انك لازم تروح على قائمة اسمها ويندو عشان هتلاقي فيها كل البانل موجودة هنا قدامنا وممكن نختار منها اي واحدة عايزين نظهرها. لو ضغطت مثلا على هيستوري ادي البانل الخاصة بالهيستوري وممكن برضو نقفلها اذا حبينا. لو ضغطت مثلا على باراجراف
ادي البانل الخاصه بالباراجراف، وممكن ارجعها تبقى زي الزرار كده يفتح ويقفل، وممكن كمان نختار اي واحده من الموجودين هنا، مفيش اي مشكله تماما. هنقدر طبعا في طريقه العرض اللي احنا شايفينها دي نغير في الاسلوب اللي باين قدامي ده. خليك معايا، لو انا دلوقتي ضغطت على زرار تاب اللي موجود على الكيبورد، زي ما احنا شايفين بتبتدي تختفي البانلز كلها اللي في اليمين وفي اللي في الشمال، وحتى اللي فوق اللي هي الخاصه بالاوبشن كمان اختفت. كده انا وسعت نطاق العمل بتاعي او مساحة العمل بتاعتي بقدر ما زي ما احنا شايفين. يبقى اضغط على تاب تقدر تعمل اظهار واخفاء للبانلز اللي موجودة عندك، مفيش اي مشكلة زي ما احنا شايفين. طيب في كمان عندي حرف الاف، لو ضغطنا كليك على حرف الاف يبتدي يغير لي اسلوب العرض اللي موجود معايا، وهو نفس العمل اللي بيعمله الزرار اللي موجود في التول بوكس بتاعنا او التول بانل اللي موجود هنا ده. انا دلوقتي بقى نقلت من ستاندرد سكرين مود بحرف الاف ورحت على الفول سكرين مود ويز منيو بار، مع المنيو بار موجوده برضو. لو ضغطت على حرف الاف تاني انت كده عملت فول سكرين مود وزاوت اني بانلز موجوده عندك او اي شيء موجود عندك في الواجهه. انت كده مخلي التصميم بتاعك معروض في كامل شاشه الكمبيوتر. عشان ترجع تاني طبعا تقدر تدوس بكل بساطه على حرف الاف اللي احنا استعملناه قبل كده، او ممكن تدوس على سكيب لو دخلت في الفول سكرين مود، مفيش اي مشكله. يبقى كده احنا عرفنا ازاي نتعامل مع الواجهه دي ونغير في الاعدادات اللي موجوده. يبقى لنا فقط هنا الجزء اللي انا قلت لحضراتكم عليه اللي هو الخاص بالورك سبيس اللي موجود هنا ده. نفس الجزئيه اللي موجوده هنا بالظبط هي موجوده برضو عند ويندو. لو دخلنا وطلعنا فوق بس كده في الاخر هنلاقي عندي هنا في الورك سبيس وبرضو نفس الخيارات موجوده. الخيارات دي خاصه بايه؟ لو انا كنت زي ما قلت لحضراتكم كده انا عدلت بعض الاشياء، قفلت بعض البانل، نقلت بعض البانل، رتبتهم بطريقه مختلفه، وعايز ارجع تاني للاسلوب اللي كان عليه البرنامج في اول مره انا سطبته، انا ممكن اروح هنا اضغط كليك واجيب الاسينشالز اللي هي الخاصه بالاعدادات الستاندرد للواجهه بالبرنامج او للانترفيس الخاصه بالبرنامج. بكل بساطه انا رجعت الواجهه تاني بالاعدادات الرئيسيه بتاعتي. طيب في حاجه مهمه كده لازم نعرفها بقى، ان هو كمان مديني اكتر من اعداد لتوزيع البانلز اللي موجوده عندنا، عشان انا لو كنت بشتغل على مشروع معين اقدر اتعامل مع البانلز دي بالاوبشن الخاص بالمشروع ده. فلو قلنا مثلا ان انا بعمل مشروع 3D فاقدر ادوس هنا على 3D الورك سبيس الخاصه بال 3D. هنلاحظ ان هي فتحت لي البانل الخاصه بالبروبرتس، وكمان بانل اسمها 3D معايا اللايرز ومعايا التشانلز وغيره طبعا من بعض البانلز اللي موجوده هنا بتبقى مفتوحه معايا. نرجع تاني، لو انا عايز اشتغل على الجرافيك اند ويب اختارها، وهتلاحظ معايا ان هو هنا بدأ يحول البانلز بتاعتي، خلاني افتح الكاركتر والباراجراف والجليبس، وعندي كمان اللايبراريز وغيرها من البانلز المهمه اللي تساعد في عمل الويب ديزاين او الجرافيك. كمان في عندي الموشن، وهنلاحظ بقى حاجه مهمه جدا ان لما افتح الموشن هيبتدي يفتح لي كمان البانل الخاصه بالتايم لاين، وده معناه زي ما اكدنا قبل كده ان الفوتوشوب عنده قدره انه يتعامل مع الفيديوهات ويتعامل مع الانيميشن من خلال التايم لاين بانل الموجوده عندي هنا دي. كمان عندي هنا هلاقي الهيستوجرام، طبعا لو كنت بتعامل مع الفيديو او في تعديلات على الفيديوهات او مشروع تعديل على الفيديوهات فيقدر يعدل لي في الالوان بتاعه الفيديو من خلال الهيستوجرام. كمان عندي الليرات موجوده هنا والشانلز موجوده، وفي عندي اللايبراريز، كل ده موجود عندنا لما هشتغل بالاسلوب او على الانترفيس الخاصه بالموشن. روح على البينتنج، حول برضو بنفس الطريقة. لما هتكون تشتغل بينتنج فانت اكيد محتاج انك تستخدم الفرش كتير، ومحتاج انك تستخدم السواتشز والنافيجيتور اللي هو المتصفح بتاع الملف بتاعنا يبقى مفتوح معايا. طبعا تقدر كمان تخش هنا تلاقي فوتوغرافي لو كنت انت بتشتغل على مشروع فوتوغرافي او صور فوتوغرافية وعايز تعدل عليها، فتقدر بكل بساطة تحول البانلز برضو زي ما احنا شفنا. وفوق ده وده انا قلت لحضرتك طبعا انك تقدر تفتح وتقفل من خلال الويندو، وتلغي وتجمع وتحط حاجات جنب حاجات وتشيل حاجات من جنب حاجات. ظبط الورك سبيس بتاعتك زي ما انت عايز حسب المشروع اللي انت بتشتغل عليه. هو هنا بيحاول يساعد حضرتك بقدر الامكان بالخيارات المتاحة عندك دي. لكن هنفرض ان انا دلوقتي في الخيار اللي انا هشتغل عليه انا مش محتاج مثلا دي، مش محتاج النافيجيتور، ومثلا انا مش محتاج الادجستمنت لاير مثلا اهو، لكني مثلا محتاج، هقول يعني مثلا انا محتاج الجليفز.
الجليفز فتحت معايا اهي، يبقى انا فتحت اللي انا عايزها. ممكن كمان اخد دي واسحبها مثلا واحطها هنا كده. يبقى احنا بنرتب اهوت، انا كده برتب الورك سبيس بتاعتي حسب الحاجه بتاعتي او حسب استعمالاتي او حسب استخداماتي للادوات والبانلز المختلفه. لو انا عملت كده ومحتاج اني احفظ الورك سبيس دي واخليها تبقى موجوده عندي، ممكن اضغط هنا تاني، هلاقي عندي هنا بيقول لي في حاجه اسمها نيو ورك سبيس. اضغط على نيو ورك سبيس، سمي باي اسم، واذا كنت حابب انك تاخد كمان لقطه من الكيبورد شورتكات اللي انت عاملها او المنيوز او التول بارز، اعمل عليهم تشيك زي ما انت عايز اذا حبيت، وبعدين قول له سيف. هتلاقي لما ترجع تاني هتلاقي ادي الواجهه بتاعتك اتحفظت موجوده هنا كده. تقدر تنقل على اي واجهه تانية، او لو اي حد تاني من مستخدمي الكمبيوتر وبرنامج الفوتوشوب كان نقل الواجهه لحاجه تانية او نقلها لاسلوب اخر او عدل في البانلز وعدل في الواجهه بطريقته الخاصه، فيقدر طبعا بكل بساطه يحفظ كمان. وبعدين انت لما تيجي تشتغل مره تانية تقدر تختار الخيار اللي انت كنت حافظه عشان يرجع لك كل الاعدادات زي ما احنا شايفين، والواجهه ترجع بالاسلوب اللي انت ظبطت عليه الواجهه بتاعتك عشان تريحك في العمل. طبعا تقدر لو انت عندك بقى مجموعه كبيره جدا من ورك سبيسز كنت حافظها، فتقدر انك تحول مثلا على ورك سبيس تانية وتدخل هنا مره تانية وتروح على ديليت ورك سبيس وتختار الورك سبيس اللي انت حابب تلغيها، وبعدين تقول له ديليت عشان يرجع بعد كده لما نرجع ما نلاقيهاش ونلاقيه لغاها. طب اي تعديل انت عملته وحابب انك ترجع للاعدادات الاصليه، ولما رحت على الاسينشالز ما لقيتهاش ترجع تاني، ارجع هنا وروح اعمل ريسيت اسينشالز عشان يعمل لك اعاده ضبط للاسينشالز ورك سبيس بتاعتك عشان ترجع تاني للاعدادات الاصليه الخاصه بالكمبيوتر. بكده احنا نكون عرفنا كل الخيارات المتاحه اللي بيوفرها لنا برنامج الفوتوشوب وشركه ادوبي عشان تريحنا في التعامل مع واجهه البرنامج. يبقى بس حاجه بسيطه جدا، وهي انك تقدر تدخل على ايديت وتجيب منها البريفرنسز الخاصه بالبرنامج، وبعدين تدوس على جنرال وبيقول لك ان هي كنترول كي، يعني اعمل اللي انا عملته ده وخش من ايديت وهات بريفرنسز، او هكنسل اهو وهدوس على كنترول كي، ولما هدوس على كنترول كي هيوديني على البريفرنسز زي ما احنا شايفين. روح بقى عند الانترفيس، وانت عند الانترفيس ممكن تغير لون الواجهه بصفه عامه زي ما احنا شايفين كده، غير بالطريقه اللي انت حاببها مفيش اي مشكله. شوف ايه اللي يريحك، انت بتشتغل في جو مضيء، بتشتغل بالنهار، بتشتغل بالليل، ظبط واجهه البرنامج باللون اللي يريح عينك عشان انت بتشتغل كتير جدا على برنامج الفوتوشوب وبنقعد فترات كبيره عليه، فطبعا ده بيأثر على العين. الشغل على الكمبيوتر لفترات بعيده اكيد بيأثر على العين. طبعا في عندك هنا الستاندرد سكرين مود، ممكن تغير الالوان والبوردرز. الفول سكرين ويز منيو برضه ممكن، في عندك بعض الخيارات، والفول سكرين فيها خيارات، والارت بوردز برضه فيها خيارات. عدل في الخيارات زي ما انت عايز مفيش اي مشكله. تقدر في الاخير تعمل اوكي عشان تغير كمان واجهه البرنامج او الوانها بالطريقه اللي تريحك. مش عايز اطول عليكم في الفيديو كتير، لكن بالطريقه دي انا اكون قلت لحضراتكم على حاجات بسيطه جدا يمكن يكون كتير مننا ما بيستعملهاش، لكن انا وجهه نظري الشخصيه ان هي بتوفر عليك كتير جدا وبتريحك في استخدامك مع البرنامج. بكده نكون مرينا على كل جزء تقريبا موجود في الانترفيس الخاصه بالفوتوشوب. اتمنى تكون المعلومات اللي احنا قلناها كانت سهله وبسيطه عليكم، واتمنى من حضراتكم ان احنا نحاول نطبق المعلومات اللي احنا قلناها دي واحده واحده وكل حاجه نشوفها بالتفصيل. ولو في اي مشكله عند حضرتك تقدر تكتب لي في التعليقات، او عندك اي سؤال برضو تقدر تكتب لي في التعليقات وباذن الله هجاوب عليك. لكن برضو ااكد عليك مره ثانيه، حاول انك تشترك في القناه وتفعل زر الجرس وتعمل لايك لو عجبك الفيديو وشيره لاصحابك. وكمان انتظروني في الفيديو اللي جاي ان شاء الله هكلمكم على معلومات مهمه جدا وعلى كل التفاصيل والاوبشنز الخيارات اللي موجوده في برنامج الفوتوشوب اللي ممكن تساعدني على اني انشئ فايل جديد بكل دقه على برنامج الفوتوشوب، كمان يكون مناسب لكل المشاريع التصميميه اللي ممكن نشتغل عليها من خلال برنامج الفوتوشوب. اشكركم والى اللقاء، وانتظروني ان شاء الله في الفيديو اللي جاي، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.